شاب أحب فتاة، فبدأت الأحاديث تتفاوت فوق رأسها. منهم من يقول ستصابين بالندم عند الفراق، ومنهم من يقول لن ولم يكن لك أي نصيب معه لأنه من نوع الخائنين، فتلاشت وابتعدت. عندها قال: قبل لا روح فكر بنفسك شوية، قبل لا روح فكر بنفسك شوية، أنا ابن الصدق والزود ماشي وياك عنية، فكر أرجوك لا نندم، الحكي اللي ينقال بس ينسمع ما ينشم، وانا ادري الحكالك راد يرفع للهجر راية، وانت تدرى الصدق ينشاف وجهه بوجه المراية. فأجابت: سوف أرحل إلى حيث لا أعلم، ربما هو موت لكنه من نوع آخر، سأداعب أطفالي بفراقك كي أبعثر أفكاري وأبتعد عن التفكير بك. وبعد مرور أيام قليلة، وإذا بحفلة زفاف تلوح جوار ذلك البيت الذي معشوقته فيه، وعند خروجهم وإذا بها أمامه مزينة ومفجعة بالبياض، وقف أمامها وقال: ها زفوش بشر شلون هالزفة، بشر تأذت ايدك حيل لما لاحت الحنة، وصبعك أدري بي مخنوق، أدري الحلقة خانقته، واهلك ما رضوا ينطوك بس وفيت باسمك بيت سجلته. ها زفوك بشر شلون هالزفة، بشر تأذت ايدك حيل لما لاحت الحنة، وصبعك أدري بي مخنوق، أدري الحلقة خانقته، واهلك ما رضوا ينطوك بس وفيت باسمك بيت سجلته، واحكي بليش وادري بدمعتك يا حيف من تطيح كل شي بروحي ما ألقى، واجيك ركاض اوزع سنين واوقف حيلي قدامك، ولو مكسور بس شي يفيد اذا ما روح فدوى لوقفة خيالك، واجب بالك صغير بقد عمر مكفاك واخذ دوره وابرالك. فابتسمت والدموع اخذت تحاوط سوداد عينها، فقال: بالعافية، ضحكك كذب متعافية، خسرانة منا للقبر لما تدخلين الحشر. بالعافية، ضحكك كذب متعافية، خسرانة منا للقبر لما تدخلين الحشر، نيتك دغش بس نيتي كلش صافية، نيتك دغش بس نيتي كلش صافية. الشاعر المبدع عبد الله القرعاوي.